والله غير نجاوبك باش ما ننساش. حنا ماذا بينا بصح قطعونا. على بالي. لا غير قطعونا اختي العزيزه. انا dernièrement شفت جاز هذاك فؤاد ولمان دار parce que هو معايا ami، شفت الصور مع بعض كما نقول لك الفنانين في ال palais de la culture. انا نقولها حنا ما يعيطوناش، وعلاش؟ يوم الفنان 8 جوان. الفنان انا كي حط le 8 juin. 8 جوان قلت له على كاين وين عيد الفنان؟ انا العيد الوطني للفنان. العيد الوطني. على هذيك بيناتهم. شوفي نقول لك حاجة العزيزة بنتي، كي يجوا هاد les événements هادو كاين un clan بيناتهم، تليفونات، هذا يعيط لهذا يعيط لهذا ويطلعوا. علاش؟ بصح معليش، انا غادي نقول لك غير حاجة طاطا ظريفه. انت مقامك عالي. يعيطوا لك ولا ما يعيطولكش ما كاينش اللي ما يعرفك، انت مقامك عالي. انت قبيلة كنتي تغني هنا واقفة في الكاميرا وانا نشوف ال retour، كيما كنتي صغيرة كيما دروك la même chose. الصوت تاعها ما تبدلش. لا لا ربي. والله غير كيف la même chose. انا نقول لك انا فنانة تاع الجمهور، الحمد لله كاين الناس تحبني وبيهم اللي راني كيما راني. بصح هادو اللي راهم حاكمين الثقافه، اللي راهم حاكمين الثقافة ما يزعفوش. جوزوا العرض على هذا على هذا على ماشي غير انا نهضر على روحي، بصح كاع فنانين. كاين فنانين واحد اخرين والو يا خويا العزيز. كي يكون ميت يشتاق تمره، كي يموت على بالك واش يعيطوا له؟ يعلقوا له نخله. ماشي تمره. تاتا ظريفه، en tout cas le message تاعك راهو الحق، ام غير عيطوك تحبي répondez répondez تاتا. ردي يغفروا. فيك، تحبي répondez répondez معليش.